حسين هو فرحتي الأولى، ابن البكر، شاب هاشمي واعي وعارف إنه هو منكم وإلكم، وزي أي أم أنا من زمان بحلم إنه أشوفه عريس. حسين ابنكم، أنتوا أهله، وهذا عرسكم. وأخيراً صار عندي كنة، بس مش أي كنة، ما شاء الله عليها رجوة، يعني جد غلاوتها من غلاوة إيمان وسلمى.